يا عيني على أكلة اليبرة، أطيب أكلة بالتاريخ. يا عيني يا عيني عليكي، يعني حضرتك ما لقيتي غير هالأكلة تعذبيني فيها؟ لا أمي أنا عم عذبك فيها، عيني بعينك أنا عم عذبك فيها، تقبري قلبي، بتعرفي قديش أنا بحبك، بعدين نحن ما عم نتعذب، عم نتسلى كلياتنا هيك مع بعض، عم نضحك ونتسامر. هلا لف العنب صار تحكوا تسلاية. ايه امي ما في شيء، مبسوطين وما احلانا، يعني لو كنت انا عم لفه لحالي كان عذاب احمر طلع من بين عيوني، بس بما انه كلياتنا مجتمعين مع بعضينا البعض يبقى اللف جميل والجميل يا جميل. لكن محمود عم تضحك علينا كلمتين حلوين. لا امي ما عم بضحك عليكم كلمتين حلوين، يعني انا بصراحة جعبالي اكل يبرق وجعبالي طعميكي يبرق، وبصراحة هذا اليبرق مطلوب مني شخصيا. منك شخصيا؟ مين اللي طالبه؟ يعني مين في غير جوزي جميل اللي قبر قلبي؟ شو بدي امي؟ بطلنا نلف. لك ليش بطلتي تلفي؟ يعني شوفي يا جوزي اذا اشتهى اليبرق وساويت له اياه وساعدتيني فيه، يعني شوفي يا جوزي بحب اليبرق وتحت العصايص ما فيها شيء امي. حبيبتي خلي امها تطبخ له اليبرق وتلف له اليبرق يبرق يبرق، مو انا حبيبتي. ليش كنت يا امي دائما معي؟